أيوة، هذا شوف باب مال الرئيسي. شوف هذا جدار، بعد مني هذا جدار 1 متر 79 سنتي. بعد هذا في أول تحت في أرضية له وأرضية خلاص. بعد هسل يعني صافي ميزان هسل 2 متر 8 سنتي. شوف هو يجي 2 متر 8 سنتي. حد مني هذا سمسم خط هنا سمسم يجي 2 متر 8 سنتي. بعد يجي هذا سمسم راوند فوق. هذا خلي 10 سنتي مني 10 سنتي. بعد 10 سنتي خلي مني. بعد باقي هسل راوند 1 متر 1 متر 58 سنتي راوند يعني هذا راوند. بعد مشان هذا طول هذا سمسم خط. بعد آخر هذا فوق مال هذا راوند. هذا في قياس 59 سنتي مال راوند.